بالخمسة المدافع الجنرز يضرب المان سيتي المان بلو في ثاني مباراة عمر مرموش ابننا المصري. بعد ما شكرنا في مرموش وقلنا حوش حوش يا مرموش، وشك حلو على جوارديولا والسيتي. أرسنال المدافع الإنجليزية لندن بالخمسة مع الرأفة يضرب مان سيتي على أرض استاد الإمارات، استاد الأرنز. وحلقة جديدة من أدهم في الملاعب. لو وصلك الفيديو اعمل سبسكرايب للقناة وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد أول بأول، واخبط اللايك الجميل. معكم أدهم شاهين في أدهم في الملاعب. يلا بينا نبدأ. بالخمسة أرتيتا يوجع معلمه جوارديولا، يوجع معلمه وأستاذه جوارديولا الفيلسوف المغير في كرة القدم الحديثة، وفي ناس بتعتبره انه الافضل على الاطلاق. 5-1 شديدة توجع على قد ما انا زعلان على عمر مرموش، على قد ما جماهير كتيرة جدا فرحانة بالنتيجة دي وعودة المدافع بدون مهاجم. كفاية يا جماعة، يكفي أن نقول أن نوانيري اللي جاب الجون الخامس 18 سنة، واللي جاب الجون الثالث لويس سكيلي الباك الشمال عنده 18 سنة. بالأكاديمية أرسنال يوجع مانشستر سيتي. السبب في الموضوع ده أولا أخطاء لاعبي السيتي، ثانيا الضغط الأجزري في الشرس بتاع أرسنال. يبقى حاجتين السبب في الخسارة المدوية دي: اخطاء لاعيبه مان سيتي والميس باص، ومن الجانب الاخر هو الهجوم والضغط الشرس الموجه من جانب لاعيبه ارسنال. في ضغط يا جماعه عشوائي، ضغط اللي هو ضغط عالي، ضغط يزنقك ما تعرفش تطلع بالكوره. بيبقى في ضغط عشوائي ممكن بلمستين يضربك بالضغط ده يوصل لمرماك يجيب جون. وفي ضغط اللي هو الاساسي الضغط الموجه. يعني ايه موجه؟ يعني كل لاعب عارف تحركاته رايحه فين، عارف توجيهاته رايحه فين، عارف هنضغط ازاي، فيضطر اللي قدامك يعمل ميس باص او يغلط فاخد الكوره اجيب جون. الجون الاول بتاع ارسنال نفس الكلام، لما ضغطوا ضغط موجه على طول، ضغط شرس في منطقه جزاء السيتي اللي معودنا دايما السيتي انه عنده كواليتي لعيبه بيعرف يبني هجمه من تحت، حتى لو كان الخصم بيضغط ضغط عالي جدا بيعرف يكسر الضغط ده ويخرج بالكوره. بس كان عندهم مين بيساعدهم؟ رودري كان رقم 6 يساعدهم في الخروج بالكوره في حاله الضغط العالي ده. الجون الاول زي ما قلنا كده خطأ قاتل من ماتيوس نونيز اللي بيلعبه باك يمين، اللي لعب في كل حته في كل مراكز، في كل ناقص يقف بس ايه حارس مرمى مكان اورتيجا وايدرسون. ماتيوس نونيز اللي هو المفروض جاي خط نص اصلا بديل رودري، لعبه في كل المراكز. بيب جوارديولا مهاجم وسنتر باك وباك يمين وديفندر، كل حاجه لعبها، فاضل يقف مكان اورتيجا. السؤال الثاني، ايدرسون خلاص راحت عليه بتوقف اورتيجا اللي هو برضه ما بيعرفش يصد. في مشاكل كبيره جدا عند السيتي يا جماعه. ما نقيس ان السيتي اتاهل في دوري ابطال اوروبا على كلوب بروج غير ارسنال، تشيلسي غير ارسنال. اي نعم ارسنال فيه تخبطات وتذبذب في مستوى النتائج ومش هو ارسنال اللي نعرفه بقالنا موسمين، لكن لا موجود. هو اللي ينقص ارسنال يا جماعه هو مهاجم. انت تخيل ال5-1 دول بدون ساكا، تخيل لو ساكا كان موجود. 5-1 توجع قوي للمان سيتي، نتيجة كبيرة وعريضة تتسجل في تاريخ بيب جوارديولا. ال5-1 دي لا ماتش للنسيان لكل جمهور السيتي، وماتش فرحة عارمة وعودة لأرسنال للمنافسة على اللقب من جديد، دفعة معنوية قوية جدا. ان اهزم غريم التقليدي بقى له موسمين اللي هو بيب جوارديولا اهزمه 5-1، وفي الدور الاول هم متعادلين معايا في اخر دقيقه وكان مطرود مني واحد. لا انا بثبت نفسي قدام الكبار. هي مشكله ارسنال في الفرق منتصف الجدول، مشكله ارسنال في فرق منتصف الجدول، مش في الفرق التوب 5 او التوب 6 في انجلترا. لا
مشكله في منتصف الجدول، استون فيلا، برايتون، نيوكاسل، بورنو، الفرق دي يعني عامه. تيجي في الجون الثالث برضو، لا الجون الثاني الاول بارتي، الشوطه اللي جت غيرت اتجاهها، جت في ستونز وغيرت اتجاهها، جت جون برضو ميس باص، كانت رايحه المرموش، هي كرة مش فاكر مين اللي لعبها، ميس باص راحت لبارتي هوب على طول. الجون التالت زي ما قلنا لويس سكيلي الباك الشمال الظاهره، اللي هو طلع كده من كالافيوري كان مصاب، وكيفيور عنده اخطاء، وزينشينكو خلاص راحت عليه بيلعب في نادي تحتمس الثالث، فجاب لويس سكيلي اللي هو من اكاديميه من ناشئين ارسنال لعبه. اهو اهو يا جماعه، في ناشئين يا جماعه، في برشلونه ده عمل فريق من ناشئين. ارسنال طلع لنا مهاجم يا عم ارتيتا يلعب مهاجم من ناشئين. والجون الرابع هافرز خلص الكلام، والجون الخامس ختمها نويري، نزل خلص الكلام كله. ده طبعا الجون بتاع السيتي رفعه من سافينيو راحت لهالاند جابها بالهيد وجول. فلا السيتي يا جماعه للنسيان، للنسيان. انت تخيل الماتش الجاي للسيتي مع فريق درجه تانية في الشامبيونشيب، الماتش اللي بعده ريال مدريد، اللي بعده ريال مدريد، بعد كده نيوكاسل، بعد كده ريال مدريد، بعد كده ليفربول، بعد كده نوتنجهام فورست. ربنا يستر عليك يا مرموش يا ابني، قسما بالله في الظروف اللي احنا شايفينها دي مرموش كده بيتدفن، يعني يا اما يروح خالص يا اما ينزل خالص، وبالشكل اللي احنا شايفينه ده. يعني كل الامنيات وكل الدعوات وكل التوفيق لابننا المصري عمر مرموش، انه يعمل حاجه، انه ياخد الفريق على كتفه. انا بصراحه شفت مرموش النهارده، هو الفريق كله سيء بس مرموش برضه ما عجبنيش في تحركاته، حاسه تايه كده في الملعب، مش بيجري الروح المصريه دي اللي هو لا في روح وبتاع والفانيلا واجري واروح واجي. يعني الجون الثاني اللي بارتي جابه اللي قلنا عليه الشوطه ده، هي كانت رايحه المرموش والميس باص راح الكرة راحت لبارتي قطعها خدها. طب كمل معاه مرموش، يعني كمل ارجع معاه وبتاع، لا ما شفناش الكلام ده. السيتي كله ما فيش روح النهارده خالص بصراحة. الدنيا في منتهى السوء بصراحة. هارد لك جمهور السيتي، ألف مبروك لجمهور الجانرز والعودة والمنافسة على اللقب. المدافع ينطلقون من جديد ويهددون عرش ليفربول في الصدارة. الماتش التاني اللي هو شغال دلوقتي للأسف مش هلحق اتكلم عليه، بس هو لحد الان لحد ما بنصور دلوقتي هو 1-0 ديربي ميلان، ديربي الغضب. لو لحقت اعمل لكم حلقة ان شاء الله هحاول اعملها لكم، بس عشان ظروف بس وسفر وطريق كده ماشيين عليه دلوقتي، يعني ربنا يعلم انا بصور الحلقة دي دلوقتي بتاعت السيتي وارسنال ازاي يعني، بس كله عشان خاطركم. ديربي ميلان الناحيه الثانيه انتر ميلان واي سي ميلان في ايطاليا 1-0 عن طريق الطاحونه الهولنديه راين ديريز. خط النص العلامي اللي في اي سي ميلان رافائيل لياو، عرضيه سومر طلعها حارس مرمى انتر، تابعها راين ديريز وجابها جون. ودلوقتي الماتش في الدقيقه 60. لو عرفت اعمل لكم الحلقه دي ان شاء الله هحاول اعملها لكم. وفي المحلي طبعا الاهلي كسبان مودرن سبورت 3-0 بجونين امام عاشور وجريتشار جاب الجون الثاني ليه على التوالي في تاني ماتش ليه على التوالي، شكله كده هينفجر. ختاما كان معكم أدهم شاهين وحلقة جديدة من برنامج أدهم في الملاعب. أشوف وشكم على خير والسلام عليكم.